مرحبا أصدقائي صديقاتي، شلونكم أخباركم؟ أتمنى كلكم تكونون بخير وصحة وعافية. صار زمان ما مسوي فيديوهات تخص التطبيقات، فيديو شوي يكون طويل. حبيت أسوي هذا الفيديو السريع لأنه أنا صار عندي حساب على تطبيق ثريدز المنافس لتويتر. التفاعل هناك كلش حلو، إذا عندكم حسابات تردون تسووها، تردون تحصلون على تفاعل، المنصة جديدة وهاي فرصتكم. راح اخلي رابط الحساب مالتي هناك، تابعوني هناك وراح نسولف بهواي مواضيع من خلال ال application. تعالوا كلكم وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي الباقية الموجودة بالوصف.